انتبه، ايش قال؟ انا باش نسمعكم هذايا virage وين باش يكون. في المطار هذه. voilà، donc هذايا البارح في المطار له تامر حسني كي جاي في ايامات وقتها والناس معرضين له. جورج وسوف جاي عنده يظهر لي 10 ايام ما لقاش الاستقبال هذايا الكل. يظهر لي من ايامات راشد الغنوشي طلع البدر وعلى ما ريتش المطار معبي كيما ريتو البارح في التصاور وفي les vidéos اللي هبطوا على les sites internet وحتى في بعض التلفز تعدى. هو ربيع بودن هذايا ظاهره فيسبوكيه عايش في المانيا. والله c'est le mot، كلمة في ظاهره فيسبوكيه هي الظاهرة اللي خلت الناس هذوكم الكل باش يستقبلوه. ونسمع هو مشهور بكلمه الويو في الاخر يقولها بعد شعب ما الويو. شعب الويو justement، هذه الاغنية اللي غناوها له البارح. فما شكون حافظها في الاستوديو؟ والله الاستوديو انا ما نعرفش الحقيقة حتى شنو يقصدوا بها en tout cas. تطلعش تعويض كيما تيت وي وما نعرفش. ما نعرفش. احنا باش تكون نيتنا واضحة. انا وياك ما نعرفوش نفسروا. تعرفها انت؟ لا مش هكاك والله. انا راهو ما نعرفش كان باش تعطيه شوية شنو تاريخه وكيفاش بدا واه مش تحكي. هو tout simplement ربيع بودن بدا pratiquement في الصيف ولا قبل شوية الصيف، بدا على ال compte فيسبوك نتاعو يخرف في خرافات وعايش في المانيا، اش قاعد يعيش كل يوم، يفرغ في قلبه، خلينا نقولوا، ومن بعد شوية تنبير à sa manière، من غير ما ندخل في التفاصيل. حاصل لا ما غير هو على جليل بريك شوية exactement على حكاية الوي، وهذايا حسب ما نتفكر خاطر حكى عليها مرة. عنده فازة كي يقول allô oui voilà، فما شكون fait la remarque قال له شنو هي حكاية oui، ولا يعمل exprès في oui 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 ولات oui، ومن غاديك من بعد استعملتها ولات متعددة. فما شكون بالجيتار عمل اغنية كاملة انا oui وانت oui وشعب الوي voilà اللي تشهرت برشا. en tout cas باش هو بعد هذايا كل عمل صور وحكى قال علاش البوليسيه يبعدوا فيهم وفرحان بالعباد الكل اللي عرضوا له. نحبكم واللي جيتوني المطار، والله الحاكم فيها بالضوء درا شنو هز شعبك والله هاوش نعاود ما فهمنا شيء حول الله والله العظيم. هاو حطوني في Jurassic Park، كان ديناصورات ياكلوني. merci. en tout cas الناس اللي برشا عباد مئات اللي عرضوا له، للاسف انا بالنسبة لي ما عنده حتى شيء يميز. وانت قارنته بجلال بريك، جلال بريك على الاقل عنده افكار، صحيح يقول برشا كلام قبيح لكن عنده فكرة ديما من وراء وعنده ممنهجه وكامله. هو ما عنده حتى شيء يميز وكان الكلام القبيح، ويظهر لي العباد اللي ضحكهم كان الكلام القبيح ياسر تافهين بالنسبة لي انا. تلقى ساعات statut عليها اكثر من 3000 j'aime في ال page نتاعو، معناتها والله مش statut، هو les vidéos مش les statuts. statut ساعات فيديو ساعات كلمة حتى صباح الخير ساعات. اسمعني والله في هذايا ما نعرفش، انا عندي peut-être راي موقف صغير. تو يتبعوا فيه اكثر من 100,000 واحد، يتبعوا فيه اكثر من 100,000 واحد، ما نتصوروش قاعد يحط في روحه كعالم ولا يعطي في الدروس، انسان عامل bon كيف على روحه à sa manière. اذا كنت تقول لي اليوم عباد تافهين مش تافهين، شنو اللي يميزه هو هذايا بخلاف الكلام الزايد اللي يقول فيه؟ هاني جاي شنو اللي يميزه؟ فما عباد تلقاه ضامر، فما راهو عفوي يحسوا فيه ضامر، فما عباد تحسوا عفوي كما قلت، فما عباد تحسوا يقول لك ولد بابا الله زويلي عايش من قلبه. كل واحد معناها sa manière. ما نعرفش انت كان تتبع، ما نعرفش، هيا اعطيني قاد لا مقارنة او اعطيني قاد يا اخي زاد حاجة للبشرية علوم واحد لا يفرهد على عباد à sa manière. فما عباد يحبوا، فما عباد يضحكوا عليه، فما عباد يضحكوا على يضحك على خاطر يقول كلام زايد. بالنسبة لي انا تافه يضحك من الكلام الزايد. فما عباد يضحكوا على الكلام اللي يقولوا على المواقف اللي يعطيها. en plus de ça هو dernièrement عمل initiative والله ممتازة برشا، ديار الويو. ديار الويو، ديار الويو هذايا طلب من 100,000 اللي تبعوا فيه، قالوا له انتم، قال لهم انتم كل يوم تضحكوا كل شيء، هاي هات دينار دينار مع جمعية، مع جمعية association موجودة، نلموا دينار دينار هال 100,000 هذوما ونحاولوا نبنيو شوية ديار بالنسبة للناس محتاجين. معناها الايام كفيله بخاطر فما شكون حط en question l'initiative نتاعو، الايام كفيله باش تورينا يمشي في المشروع نتاعو بالحق ولا لا. bref واليوم زاد قاعدين احنا نحكموا على des adolescents، نقولوا ما نعرفش تفاهات ومش تفاهات. اليوم les adolescents لا عنده ستاد ينجم يمشي له، لا عنده دار ثقافة محلولة وفيها تجهيزات. لا عنده، لا مش قاعد نبرر، ما يفسر علاش مشاو لا عنده des leaders اليوم يحكموا في البلاد، والا des leaders يعطيو افكار، ولا des leaders ينجموا يعطيوه طرف امل، ما فماش، مش موجودين. c'est normal يتبعوا واحد يضحك. فما شكون قال، نقرا لكم بعض الحاجات بتصرف بالطبيعه، قال لك انا ناكد اللي الناس اللي يستقبلوا في ثامر حسني بالبكاء ونواح، نقول لكم سامحونا بعد ما رينا هذايا. فما شكون يقول هذيا ظاهره لازم دولة تمشي تدرسها، ظاهره اجتماعيه. فما شكون اللي قال على خاطر اللي شاركوا، اللي مشاو وحضروا له هو اكثر من شاركوا في المؤتمر الوطني للشباب الجمعة اللي فاتت. هذايا je suis d'accord. لازم هذايا دراسه، علاش؟ justement، اما في نفس الوقت تلقى تونس وقت اللي يجي داعيه يعرضوا له برشا عباد، وقت اللي يجي لوي ويعرضوا له برشا عباد، وقت اللي يجي ثامر حسني يعرضوا له برشا عباد. اي حاجة تخرج الشباب التونسي تعطيه émotion، تعطيه دفع وتجبدوا، هذا هو. donc وين نجموا نجبدوا شبابنا؟ هذه نقطة الاستفهام. احنا كل حاجة نمشيو لها تلقانا facilement معناتها influençables. اللي قلتها في الاخر مهمة برشا، اللي مشاو له اكثر من مشاو المؤتمر الوطني للشباب ما سمع به حتى حد. وهذا يلخص كل شيء. يحكي من قلبه، كل واحد معناها sa manière. ما نعرفش انت كان تتبع، ما نعرفش، هيا اعطيني جاد، لا مقارنه، او اعطيني جاد اي يا اخي زاد حاجة للبشريه، علوم واحد لا يفرهد على عباد à sa manière. فما عباد هذا يضحك، فما عباد يضحكوا عليه، فما عباد يضحكوا على يضحك على خاطر يقول كلام زايد، بالنسبة لي انا تافه، يضحك من الكلام الزايد. فما عباد يضحكوا على الكلام اللي يقولوا، على المواقف اللي يعطيها. en plus de ça هو dernièrement عمل initiative والله ممتازة برشا. ديار الويو. ديار الويو، ديار الويو هذايا طلب من ال 100000 اللي تبعوا فيه، قالوا له انتم، قال لهم انتم كل يوم تضحكوا كل شيء، هاي هات دينار دينار. مع جمعيه. مع جمعيه، association موجوده، نلموا دينار دينار هال 100000 هذوما ونحاولوا نبنيو شوية ديار بالنسبة للناس محتاجين. معناها الايام كفيله، بخاطر فما شكون حط en question l'initiative نتاعو، الايام كفيله باش تورينا يمشي في المشروع نتاعو بالحق ولا لا. واليوم زاد قاعدين احنا نحكموا على des adolescents، نقولوا à sa manière، من غير ما ندخل في التفاصيل، حاصل لا ما غير. هو على جليل بريك شوي. حكاية exactement على حكاية الوي، وهذايا حسب ما نتفكر خاطر حكى عليها مره، عنده فازة كي يقول allô oui voilà. فما شكون fait la remarque، قال له شنو هي حكاية oui؟ ولا يعمل exprès في oui ولات oui، ومن غاديك من بعد استعملتها ولات. فما شكون بالجيتار عمل اغنية كامله، انا oui وانت oui وشعب الوي، voilà اللي تشهرت برشا. en tout cas باش هو بعد هذايا كل عمل صور وحكى، قال علاش البوليسيه يبعدوا فيهم، وفرحان بالعباد الكل اللي عرضوا له. نحبكم واللي جيتوني المطار، والله الحاكم فيها بالضوء درا شنو هز شعبك والله هاوش نعاود. ما فهمنا شيء. حول الله، والله العظيم هاو حطوني في Jurassic Park، كان ديناصورات ياكلوني. merci. en tout cas الناس اللي برشا عباد، مئات اللي انتبه اشغال. انا باش نسمعكم هذايا virage وين باش يكون. في المطار هذه. voilà donc هذايا البارح في المطار له ثامر حسني كي جا في ايامات وقتها والناس معرضين له، جورج وسوف جا عنده يظهر لي 10 ايام ما لقاش الاستقبال هذايا الكل. يظهر لي من ايامات راجل الغنوشي طلع على البدر وعلى انا ما ريتش المطار معبي كيما ريتو البارح في التصاور وفي les vidéos اللي هبطوا على les sites internet وحتى في بعض التلفز تعدى. هو ربيع بودن هذايا ظاهره فيسبوكيه عايش في المانيا. والله كلمة في ظاهره فيسبوكيه هي الظاهرة اللي خلت الناس هذوكم الكل باش يستقبلوه. ونسمعوا هو مشهور بكلمه الويو في الاخر يقولها بعد. شعب الويو، شعب الويو justement هذه الاغنية اللي غناوها له البارح. انا ويو وانتي ويو واحنا كلنا شعب الويو، انا ويو وانتي ويو. فما شكون حافظها في الاستوديو؟ والله الاستوديو شعب الويو. انا ما نعرفش الحقيقة حتى شنو يقصدوا بها en tout cas. تطلعش تعويض كيما تيت oui وما نعرفش. ما نعرفش احنا باش تكون نيتنا انا وياك بعدين نفسروا. هكا ولا تعرفها انت؟ لا مش هكاك والله. انا راهو ما نعرفش كان باش تعطيه شوية شنو تاريخه وكيفاش بدا واه مش تحكي. هو tout simplement ربيع بودن بدا pratiquement في الصيف ولا قبل شوية الصيف، بدا على ال compte فيسبوك نتاعو يخرف في خرافات وعايش في المانيا، اش قاعد يعيش كل يوم، فرغ في قلبه خلينا نقولوا، ومن بعد شوية تنبير عرضوا له. للاسف. للاسف انا بالنسبة لي ما عنده حتى شيء يميز، وانت قارنته بجلال بريك. جلال بريك على الاقل عنده افكار، صحيح يقول برشا كلام قبيح لكن عنده فكرة ديما من وراء وعنده ممنهجه وكامله. هو ما عنده حتى شيء يميز وكان الكلام القبيح، ويظهر لي العباد اللي ضحكهم كان الكلام القبيح ياسر تافهين بالنسبة لي انا. تلقى ساعات statut عليها اكثر من 3000 j'aime في ال page نتاعو معناتها. والله مش statut، هو les vidéos مش les statuts. statut ساعات فيديو ساعات كلمه، حتى صباح الخير ساعات. اسمعني والله في هذايا ما نعرفش، انا عندي peut-être راي موقف صغير. تو يتبعوا فيه اكثر من 100,000 واحد، يتبعوا فيه اكثر من 100,000 واحد. ما نتصوروش قاعد يحط في روحه كعالم ولا يعطي في الدروس، انسان عامل bon كيف على روحه à sa manière. اذا كنت تقول لي اليوم عباد تافهين مش تافهين، شنو اللي يميزه هو هذايا بخلاف الكلام الزايد اللي يقول فيه؟ هاني جاي، شنو اللي يميزه؟ فما عباد تلقاه ضامر، فما راهو عفوي، يحسوا فيه ضامر، فما عباد تحسوا عفوي كما قلت، فما عباد تحسوا يقول لك ولد بابا.